السلام عليكم اخواني اخواتي متابعينا الكرام، متابعي ومحبي قناه فارمافيق. مرحبا بكم في فيديو جديد ومعلومه جديده بمناسبه البرد والشهر 12 هذا راس العام قرب. الناس كاين واحد الفيروس داير بزاف هاد الايامات، يعني دي فيروس الناس حاله نزلات البرد، الرواح، السخانه، الكحله، الام الحنجره، يعني دعوه مخلطه. الناس مرض بزاف هاد الايامات. بغينا نتعرفوا معكم على واحد السيرو اللي زوين وثمن مناسب في متناول الجميع. ميكوسيل سيرو فيه لونفون ولادولت. هذا سيرو زوين ورخيص بالنسبه للسعال النخامي. شنو هو السعال؟ هو سعال الكحبه العمراء. يعني انتم غتشوفوا معايا هنا السعال النخامي. هذا لونفون ولادولت، هذا من عامين للفوق، يعني الاطفال اكثر من عامين، اقل من عامين ما تتعطاش لهم. ولي زادولت الناس الكبار من 15 عام للفوق، يعني هذا حتى 15 عام، هذا من 15 عام للفوق. بالنسبه لهذا السيرو ميكوسيل كيتعاطى في حالات، يعني الحاله التنفسيه. عندنا الكحبه تتخنق لينا الوليدات ولا كتخنقوا، ما تنقدروش نخرجوا داك الشيء اللي في الصدر، تتكون الكحبه عامره فيها تناخم بزاف. يعني التنخيمه ما تكونش خضراء، الا كانت خضراء راه خاصنا لونتيبيوتيك، يعني راه التنخيمه تكون عاديه. ولكن الا الصدر عامر بزاف هذا راه تيخرج لينا داكشي اللي في الصدر عن طريق السعال، على طريق الكحبه. هكا نتعرفوا عليه وغنشوفوا هذا الثمن مناسب كذلك. هانتوما غتشوفوا معايا الثمن ديال هذا ديال الكبار راه 19 درهم و40، يعني ثمن مناسب تقريبا. راه ارخص سيرو من ارخص السيروات اللي كاينين بالنسبه للكحبه العامره. وكاين هذا ديال الوليدات الصغار ب 13 درهم، 12 درهم و90. تيتعطاو السيروات، قلنا تيتعطى في حاله الكحبه العامره باش نخرجوا داكشي اللي في الصدر، وفي حاله الازمات التنفسيه ملي تكون الكحبه وتتخنق مولاها، يعني الصدر عامر، تيخرج لنا داكشي اللي في الصدر عن طريق السعال. ما نقدروش ناخذوا هذا السيرو الا كان الواحد فيه عنده مشكل في المعده، قرحه المعده، عنده شي التهاب في المعده ولا شي مشكل في المعده، هذا ما تيدخلش عند هاد الناس، ولا مشكل في المصران. وكذلك ما تناخذوش الناس اللي ديابيط، غير يردوا منه البال، حيت فيه السكر، فيه السكرين، السكروز، يعني راه فيه واحد النسبه ديال السكر. وكذلك ما تيدخلش الا عندنا الحساسيه من احد المكونات ديالو، ولا الوليدات الصغار كذلك ما تيدخلش اللي عنده الصرع، ولا اللي عنده مشكل في المصران، عنده التهاب في المصران، في القولون العصبي، عنده شي مشكل في المصران، متى شي التهاب ولا شي جرح ما تياخذوش. وتناخذوه بالنسبه للناس الكبار 3 المرات في النهار، معلقه كبيره 3 الخطرات في النهار خارج الوجبات، يعني مورا الماكله، يبعد عن الماكله شويه. وكذلك الوليدات الصغار نقدروا نعطيوه من عامين حتى ل5 سنين، تنعطيوه 2 خطرات في النهار. ومن 5 سنين للفوق تنعطيوه 3 المرات في النهار، معلقه صغيره كذلك. هاد الوليدات الصغار غير معلقه صغيره 3 الخطرات في النهار، هكا تيدخل. وتنكونوا هكا تنكونوا تعرفنا على هاد ميكوسيل، ارخص سيرو وزوين بالمناسبه ديال هاد الكحبه وهذا الشيء اللي دار هاد الايامات. واشاره اخرى، ما ناخذوش مع شي حاجه اللي كتحبس الكحبه، اللي كتحبس السعال، يعني ما نكونوش تناخذوا شي حاجه تروح وناخذوه معاه، يعني هذاك ولا شي فانيد اللي تيحبس السعال، باش ما نخليوش هذاك الشيء في الصدر تيعبر. هكا تنكون وصلنا لنهايه الفيديو، تعرفنا على ميكوسيل سيرو اونفون و ادولت. تنتمناو يكون الفيديو يعجبكم، وما تنساوناش بالبارطاج وبالضغط على زر الجرس واللايك للفيديو باش يوصلكم الجديد ديالنا. والى فيديو اخر ان شاء الله، وراس العام وتشوفوا. واشاره راه ما تدخلش مع المشروبات الكحوليه. وبوناني، والى فيديو اخر ان شاء الله.